لازم ناخذ الأنبولة هذه. تعرفوا أكتر شيء تعبني إرهاق وأرق وقلة نوم وقلة تركيز، ما عادش قادر نفكر كويس، ننسى بسرعة، حتى النوم ونوض منه بالسيف، بحس روحي دي نبي نرقد وفاشل. فخلاص أنا قررت إني أنا ناخذ الأنبولة هذه وتوكل على الله نبدأ في العلاج متاعي. البنا مش أحسن حاجة. قبل ما ندوي لكم على العلاج اللي خديته توا، خليني ندوي لكم الأعراض هذه اللي تصير لي من شني. انتوا تعرفوا ان عندي حتى تساقط شعر، ومن تساقط الشعر ومن ضمنها المشاكل اللي عندي الخمول وقلة التركيز وضعف الذاكرة والفشل، وانهن ما عادش تقدر تنوض كويس وتتحرك، وشحوب في الوجه، ومرات حتى يبدا عندك نية تاكل في اشياء غريبة. هذه كلها مشاكل مخزون الحديد. تمام، مشكلة الحديد اللي عندك هذا علاج في اغلب الامراض او اغلب الاعراض اللي تطلع عند الانسان، ديما يطلبوا في مخزون الحديد لانها خاش في هلبة امور، ومهم واساسي جدا يكون بالنسبة الطبيعية. ومخزون الحديد النسبة الطبيعية متاعه تكون مفروض فوق ال60، يعني لما يبدا 70 يكون كويس عندك. باهي أنا أنت ما حسيت بالتعب والفشل والخمول هذا كله، وحبيت إني أنا ناخذ علاج الحديد. طبعا مشيت طبعا المختبر الأول، عرفت إن مخزون الحديد عندي كويس ولا لا. بعدها كيف أنا بنختار نوعية الدواء اللي بناخذها؟ بحكم إني أنا في الصيدلية وقدامي هلبة منتجات، كيف بنختار واحد منهم؟ أنا هذا اللي درته بالضبط، إني أنا وقفت قدام الدولاب متاع المالتي فيتامين، ومشيت للجهة متاع الحديد، وبديت شني نشوف نقلب في المنتجات أو الأصناف اللي عندي. لقيت ان في تركيبات تحتوي على الفرس سلفات، وعندي الفرس فيومرات، وفرس جلوكانات، والايرون بوليمالتوز، وعندي لقيت حتى الحقن الورديه زي الايرون سكروز، وعندنا الفرك كربوكسي مالتوز. وانا وقتها قعدت حير نختار اما واحد، واما واحد فيهم احسن باش يرفع لي الحديد ومخزون الحديد عندي. اول حاجه انا استثنيت الحقن الورديه، لان الحقن الورديه ما ناخذوهاش الا شني في الحالات الحرجه جدا واللي تبي استعجال في رفع مستوى الحديد، وديما نعطي فيها في المستشفيات، فنحيناها على تركينا. لقيت ان في نوعين حديد، فرس وفرك. الفرس من الانواع اللي هي امتصاصها يكون سريع جدا، لكن شني عيبها انه يسبب في مرات قرحه، تهيج في المعده، يسبب في امساك، كونستيبيشن، فهذه من المخاوفه اللي انا حاولت اني نتجنبها. تمام. الفراك لقيت انه هو امتصاصه ابطأ شويه، لكن اللي قدام افضل، لكن شني ما عندهاش اشكاليه مع الماكله، ما عندهاش تعارض مع اي مثلا القهوه والامور الاخرى هذه، وفي نفس الوقت ما يسببش لا امساك ولا قرحه ولا شيء. الانواع الثانيه ان هي تضخ الدم قوي جدا على الامعاء، فهذا ممكن يسبب في تهيج، يسبب في مشاكل. وفي نفس الوقت الامتصاص الاولي اللحظي سريع جدا او يرقى بسرعه، لكن على مدى طويل لا ما ينفعش، لان اصلا الجسم مش هيمتص الحديد كله، فبالتالي بيقعد مع الفضلات وبيدين لي امساك وبيطلع لبرا. عكس الايرون بوليمالتوز اللي هو شني امتصاصه يكون ابطأ شويه، لان شني يقعد مرتبط بالسكر المالتوز، ويبدا شني الامتصاص يبدا شوي عند الحاجه. المخزون الحديد يبدا الزياده بتاعه تدريجيه بشويه على خاطر بصوره ابطأ، لكن شني يعود امن للمعده والمشاكل، تجنب المشاكل الامساك، ولا حتى موضوع الماكله. مش احنا ديما نقولوا ان الحديد ناخذوه على معده فارغه، لان الفرس سلفات او فيومرات يتاثروا مع الماكله، يقل امتصاصهم. عكس الايرون بوليمالتوز ما يتاثرش مع الماكله. طريقه الامتصاص ببطء هذه تضمن لي 100% ان انا ارتفاعي للحديد بيكون بشكل تدريجي ممتاز جدا. طبعا علاج الحديد ياخذ فتره طويله، فلذلك انا قررت ناخذ الدواء العلاج اللي يعطيني افضل نتيجه، حتى لو كانت ابطا شويه في البدايه. عندكم تركيبه الايرون بوليمالتوز تلقوها زي الدواء هذا، تجي على شكل امبولات، امبول بالطريقه هذه، يتاخذ أنبولة في اليوم لمدة 2 أو 3 على حسب الاحتياج اللي احنا نبغه بالضبط. وإن شاء الله لا بأس عليكم، إن شاء الله ديما طيبين. السلام عليكم.